السلام عليكم ورحمة الله لكل المشاهدين الكرام. راح نقدم لكم سعر وتوقعات الأورو في الجزائر السوق الموازي. سعر اليورو اليوم في الجزائر 10 أوت 2024 بالجزائر العاصمة سوق سكوار، ومن بعدها في قسنطينة وبقية الولايات السوق السوداء. ادعمونا بلايك واشتراك حتى يوصلكم كل جديد. اللي عنده اعلان بيع او شراء او يعرف السعر في ولايته يكتب لنا في التعليقات ويذكر الولاية حتى يستفيد الجميع من كل الولايات وراهم مشكور. نبداو بسعر اليورو اليوم في الجزائر العاصمة سوق سكوار ديال 100 اورو 2,390,000 في الجزائر العاصمة. اما في بقية الولايات كاين بعض الاختلاف، راح نقدم لكم الاسعار في نهاية الفيديو. واللي يحب يبيع في قسنطينة بافضل الاسعار للجادين فقط رقم الهاتف في التعليقات. اما المبالغ الكبيرة في السكوار توصل 2,395,000، هذا افضل الاسعار. اما البيع يبيع لك ب2,410,000. وفي نهاية الفيديو راح نقدم لكم معلومات عن التوقعات والاسعار بقية الولايات واهم المعلومات. تابعونا الاخير واشتركوا في هذه القناة توب 2 كل المعلومات حتى يوصلكم كل جديد. الدولار الامريكي في السكوار دار 2,210,000 المبالغ الصغيرة. اما المبالغ 5000 دولار امريكي فما فوق توصل 2,220,000 تقدر تبيعها. اما كي تشري عليهم ب2,230,000 المبالغ الكبيرة. اما المبالغ الكبيرة 2,240,000 المبالغ الكبيرة 5000 فما فوق يبيعوا لك. أما البوندا الجنيه الاسترليني البريطاني دار 2,800,000 باوند وصل 2,810,000 للمبالغ 5000 باوند فما فوق في سوق سكوار. أما البيع يبيع لك ب2,840,000. الدولار الكندي دار 1,620,000. أما البيع يبيع لك 1,650,000. أما في قسنطينة وبقية الولايات السوق الموازي بالنسبة للدولار الأمريكي تراوح ما بين 2,210,000، كاين البعض اللي يشريوها ب2,200,000 ويوصل 2,215,000 للمبالغ الكبيرة أفضل الأسعار. واللي يحب يبيع في قسنطينة رقم الهاتف في التعليقات. أما البيع يبيع لك ب2,230,000. بالنسبة للتوقعات من الممكن يستقر هذه الأيام القليلة مع العطلة وبعدها يرتفع أغلب الأسعار. أما بالنسبة للسعر 100 أورو في قسنطينة وأغلب الولايات 2,385,000، في بعض الولايات 2,390,000، وأفضل الأسعار 2,395,000 للمبالغ الكبيرة. واللي يحب يبيع رقم الهاتف في التعليقات. أما البيع يبيع لكم 2,405,000.